طعم شرفته وحبه. على مين؟ عشان كده بحبش اتكلم عنها كلمه صغيره بس. مستيره مستي والله يا رب. نعم ولا لا؟ ان شاء الله نعم طبعا. نعم والف نعم كمان. شكرا. على فكره في التحرير كانوا منتقبات كتار كانوا نازلين في التحرير في 30 يوليو و 25 يناير بيبقى نموذج يعني معانا. ايوه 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 مش كلهم مش كلهم مش كلهم. انا بقول مع القرار انا بقول على الشوكولاته عشان اقول لك شكرا. تمام. اول مره يبقى موجود في اللجان. تمام. انا بسجله عندي اول مره وفي نفس الوقت لو واحد مش موجود هنا في المقر برضه بيظهر عندي. تمام. ايه الكشف اللي هو يعني انت انتخبت قبل كده وجيت انتخبت تاني الجهاز يكشفني ازاي؟ اقول لك الجهاز يكشفك ازاي. انا لما بسجل دوت كده بالريدر يعني بص مش عندي هنا بياناتها طلعت عندي هنا. تمام تمام. هتطلع هذا النقطه غير مقيد. تمام. لو هي كانت انتخبت قبل كده وجت تاني بيطلع لي هنا برضو جت امتى وجت الساعه كام وفي انهي لجنه وبيبين لي برضو اللي هي انتخبت مرتين. تمام. يعني جت قبل كده. صوتك يا مصري ما تخافش منها خاف عليها يا مصري غاليه واغلى من عينينا ما تخافش منها خاف عليها راجل يا مصري صوتك يا مصري يلا يا مصري اصحى يا مصري بطل يا مصري. نتعرف بيك الاول. مسعد نور. مسعد نور. حضرتك جاي النهارده ليه؟ عشان اشارك في عشان اشارك في التصويت للدستور. هتقول ايه؟ نعم نعم نعم. نعم. تغني اغنيه قديم عشان تخلي الناس تنزل. اه عشان خاطر لو واقفين طابور ولا حاجه ما يزهقوش يعني اسليهم يعني كده تسليه لطابور الاستفتاء يعني. اه يعني اساعدهم هنا ولا واحمسهم وكده. لا هروح لجان تانية. لجان تانية دي مهمتك يعني النهارده؟ اه ان شاء الله النهارده وبكره عشان خاطر يعني يبقى في مشاركه حقيقيه مشاركه بكل الالوان بكل الاشكال. يناير و30 يونيو دي الحاجات كلها اللي شاركت فيها. تمام. اه انت شاركت في ثوره يناير كل الحاجات دي شاركت فيها. اه تمام. هي نعم تعني ايه مصر؟ والله نعم تعني ان احنا بدانا نقف على الطريق الصح. بدانا فعلا الشعب المصري يعني بيحس ان هو يعني بيختار كل حاجه بايديه. الشعب المصري اللي قاعد في بيوته لسه بيفكر ينزل ولا ما ينزلش. اقول لهم ما تخافوش يلا انزلوا بقى ما انتوا مستنيين ايه؟ سمعنا. انتوا عملتوا كل حاجه ناقص اللمسه الاخيره بس بتاعتكم اللمسه الحلوه يلا بقى اعملوها بقى. سمعنا بقى. اصحى يا مصري انزل يا مصري ما تخافش يا مصري بلدك يا مصري غالية عليك يا مصري يلا يا مصري انزل يا مصري ما تخافش يا مصري